فوز منتخب مصر امس لكرة اليد على نظيره الكرواتي بفارق كبير جدا 9 اهداف. تقدم منتخب مصر وفاز بالمباراة 22-31 لصالح مصر. كرواتيا من الأربعة الكبار في أوروبا في لعبة كرة اليد. منتخب مصر فاز على منتخب كرواتيا 22-31 لصالح مصر. مباراة كانت رائعة جدا جدا، تسيدها منتخب مصر من البداية إلى النهاية. كأس العالم مقام حاليا في السويد. منتخب مصر في مجموعة تضم معه إضافة إلى كرواتيا المغرب وأمريكا. المباراة الأولى انتهت لصالح مصر. المباراة الثانية ستكون يوم الأحد المقبل ضد المغرب الساعة 7 مساء. المباراة الثالثة ستكون مصر وأمريكا الساعة 7 مساء يوم الثلاثاء القادم. علي زين أحسن لاعب في المباراة أمس، حصل على أحسن لاعب في المباراة أمس بجدارة. لاعيبة منتخب مصر بيضم لاعيبة على مستوى عالي جدا، أمثال علي زين وممدوح هاشم، سيف الدرع، كريم هنداوي، الأخطبوط. حارس مرمى متميز ومتمكن جدا، اخطبوط حقيقي. حارس مرمى على مستوى عالي جدا، عمل مباراة امبارح ولا أروع ولا أروع. يكفي إنه حارس مرمى يسجل هدفين، سجل هدفين في مرمى كرواتيا. مباراة جميلة جدا أمس. منتخب مصر عمل مباراة ولا أروع مع بطل أوروبا كرواتيا. منتخب مصر هيقابل المغرب ثم أمريكا، وهياخدوا أول وتاني المجموعة يصعدوا للدور التالي. نتمنى التوفيق لمنتخب مصر. دي نبذة عن منتخب مصر ومواعيد مباريات منتخب مصر في مجموعة كأس العالم لكرة اليد المقامة حاليا في السويد. شكرا لكم.